من داخل صالة العناية المركزة مؤمل، وهاي وضعيته، وطلب التعهد الخاص بسماحة السيد القائد مقتدى الصدر، وهاي وضعيته داخل العناية المركزة. مؤمل بابا، عندك استعداد تلبي وتعاهد السيد بعد الله؟ ان شاء الله، ان شاء الله. وصلوا لك فكرة بأن شنو التعليمات اللي بيها؟ يا الله، ان شاء الله. طيب، خليه يوقع. نشوف. شكرا. يلا. خل وراها بصمة بالدم. بصمة بالدم. وين اصبعك؟ ان شاء الله الشفاء ببركة بيت السيد ان شاء الله. عليك بالدم بصمنا لك. يستاهل ابو هاشم. ابصم. طوخه طوخه طوخه. طوخه. صحة وسلامة ان شاء الله. شيل ايدك. تعطيني يا حمد الاستمارة. أما الفاضل خضير، صحة وسلامة إن شاء الله.